وفر فلوسك ولازم تشوف الموبايل ده قبل ما تفكر تشتري اي موبايل دلوقتي. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا كلنا عارفين الحال المزري اللي وصل ليه السوق المصري حاليا. وطبعا انا وانت لما نيجي نشتري موبايل جديد احنا عايزين ناخد موبايل اعلى قيمة مقابل السعر اللي هندفعه. يعني عايزين اقوى معالج واحسن شاشة وعاوزين اسرع شبكة وعايزين اسرع موبايل يديني كل حاجة انا محتاجها. وعاوز كمان بطارية عملاقة وعاوز كل حاجة في الموبايل اللي انا هشتريه. عشان كده عاوز اقول لك ان الموبايل ده حقق حلمك. الموبايل اللي معانا النهارده هو ريدمي توربو 5 ماكس اللي جاي باقوى معالج واعلى شاشه واضخم بطاريه في فئته السعريه كلها. بصراحه تحفه فنيه شيك قوي، وكمان سعره مفاجاه مش هتصدق ان التحفه الفلاج شيب دي جايه بسعر اقل من موبايلات في الفئه المتوسطه. لكن في عيب واحد بس لازم تعرفه قبل ما تشتري الموبايل ده. فعشان كده خلونا نشوف التحفه دي عامله ازاي. ومش معقول ان المجهود ده كله يكون معمول وانت بخلان عليا بواحد لايك جميل كده على الفيديو. اللايك بيفرق جدا في دعم النوع ده من المحتوى. فعشان كده لو انت لسه ما عملتش لايك انزل اعمل لايك واشترك في القناه لو انت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد اول باول. وكومنت لطيف منك كده يعني مش هتخسر حاجه. ويلا بينا خلونا نبدا باول حاجه شدتني في الموبايل ده، وهي الاداء والمعالج. شاومي الصراحة عليها شوية حركات كده تشيل أي شركة منافسة تانية. الآيفون موجود بمعالج خارق، وسامسونج نزلت الالترا الجديد بتاعهم بأقوى معالج في العالم. تروح شاومي معلية على الاتنين ومنزلة أقوى معالج في العالم لأول مرة في موبايلاتهم في سلسلة التوربو. والموبايل اللي هنتكلم عليه النهاردة هو بالفعل أقوى أداء في العالم حاليا، وهو ريدمي توربو 5 ماكس. اقوى موبايل في العالم واكبر سعه بطاريه ممكن تشوفها في حياتك. الموبايل ده بيقول لك انا جاي اقدم ليك اقوى معالج، وهو معالج دايمنستي 9500 اس اللي بيجي بدقه تصنيع 3 نانو. طيب هتقول لي المعالج ده كويس يعني وبيحقق كام نقطه على الانتوتو؟ عاوز اقول لك ان الموبايل ده بيحقق اكتر من 2 مليون و700 الف نقطه على الانتوتو، يعني غير بقى الاداء اليومي السلس اللي هتاخده من الموبايل في كل حاجه هتعملها على الموبايل. وعاوز اقولك كمان انت هنا هتاخد تجربة العاب ولا اروع وميزانية اقل موبايلات فئة متوسطة حرفيا. يعني العابك بتوصل ل 120 فريم، يعني مش 60 ولا حتى 90 فريم، لا 120 فريم. وكمان مع معالج تحديث ال 120 هرتز هتاخد اداء خرافي في كل الالعاب اللي هتلعبها على موبايل. وكمان بيجي بسكرين تخزين من نوع يو اف اس 4.1 ورامات من نوع دي دي ار 5 اكس الترا. فانت هنا عندك سرعه مطلقه ورهيبه في فتح تطبيقات وفي نقل الملفات وفي كل حاجه حرفيا. يعني هتاخد معالج صاروخي بمعنى الكلمه، بس مفيش حاجه مثاليه. يعني في الاستخدام الكثيف المطور في الالعاب هتلاقي ان الموبايل بيسخن منك شويه، لكن لو انت قاعد في تكييف او قاعد في جو الحراره فيه حلوه مش هتحس بسخونه. لكن غير كده بصراحة المعالج هنا معالج صاروخي هيديك أداء سواء أداء يومي أو ألعاب ممتازة جدا جدا. وكمان سعر الموبايل ده سعره مفاجأة بالنسبة لي، لأن سعره أصلا بيعادل موبايلات فئة متوسطة أصلا مش بتقدم أي حاجة. وبيه كمان بكذا نسخة سواء 256 جيجا مع 12 جيجا رام او 16 جيجا رام، او 512 جيجا مساحة تخزين مع 12 او 16 جيجا رام. يعني المعالج ده مش بس قوي، لا ده شاومي كمان بيترخم كمان على الايفون، وحتى بطاريه عملاقه بسعه 9000 ملي امبير، ودي اقصى بطاريه انا شفتها في موبايلات لحد دلوقتي. مع البطاريه العملاقه دي والمعالج الجبار ده هتاخد اداء متكامل. يعني لو انت بتحب تلعب او تستخدم الموبايل فترات طويله مش هتحتاج تشحنك في نص اليوم او في اخر اليوم او حتى لمده يوم ونص لو انت استخدامك كثيف جدا. كمان بيجي بشاحن بقدره 100 واط، يعني هتشحن الموبايل من 0 ل 100% في حوالي 70 دقيقة فقط. يعني حرفيا شاومي بتقولك العب براحتك واستخدم الموبايل زي ما انت عايز من غير ما تنعى هم شحن البطارية او البطارية نفسها. ولو البطارية والمعالج عجبوك فاكيد التصميم هنا مش هيخذلك، لان التصميم تحفه بجد. تصميم بسيط مفهوش لعب كتير ودي اللي مخلي تصميم جميل. كمان بيجي بظهر من الزجاج وفريم معدني مع معياريه قويه في مقاومه المياه والاتربه، وهي معياريه اي بي 68 واي بي 69 كي. ومع البطاريه العملاقه دي بتاخد وزن محترم جدا. فالموبايل ده بيجي بوزن 219 جرام، وتوزيع الوزن بصراحه محترم جدا، فده يخليك قادر تمسك الموبايل وتستمتع بتجربتك من غير ما تحس الموبايل تقيل في ايدك. تعالوا بقى نتفرج على الشاشة هنا قمة الإبداع من شاومي.
الموبايل ده بيجي بشاشه من نوع امولود بحجم 6.83 انش وبدقه ايه بقى 1.5K، ودي طبعا غنيه عن التعريف في الوانها ومشاهده المحتوى عليها. وكمان بتدعم اكثر من 68 مليار لون، وداعمه ل HDR10 بلس، وداعمه كمان لمحتوى الدوبل فيجن، وداعمه لكل حاجه ممكن تتخيلها. كمان الشاشه هنا بتيجي بمعدل رمية محترم وقوي جدا وهو 3840 هرتز، وده اللي بيحمي عينك من الاجهاد لو انت بتستخدم الموبايل فترات طويله. ده غير كمان السطوع الترقائي اللي تحت الشمس، فالسطوع هنا بيوصل إلى 3500 شمعة. وكمان نسبة استحواذ الشاشة من الواجهة بتوصل لحوالي 90%، ودي قريبة جدا من حواف الايفون 17 برو ماكس وأصغر من حواف الاس 26 الترا. يعني بجد الشاشة هنا في منتهى الجمال. يعني بجد انا بحس ان شاومي عامله الموبايل ده فلتة كده، مش مصدق ان هي بتقدم لك معالج قوي وبطاريه عملاقه وشاشه قويه وكمان صوت عملاق زي ما هنشوف مع بعض بعد شويه، لان الصوت هنا في الموبايل ده داعم للدوبل اتموس، والسماعات بتاعه شاومي اعلى وانظف السماعات اللي ممكن تسمع منها الصوت في الفئه السعريه دي اللي في حدود ال 20,000 جنيه. ومش هتلاقي موبايل يديك الكلام ده كله غير الهواوي نوفا 15 ماكس اللي انا جربته من فتره وكان سعره حوالي 23,000 جنيه. كان صوته اعلى من دي شويه، ولكن صوت شاومي بصراحه حلو جدا ويحببك كده في الفرجه على المحتوى، وخاصه ان تحس الصوت محيطي ومتوزع بشكل كويس جدا سواء في السماعات اللي فوق او السماعات اللي تحت. وبيجي كمان بمايكين، المايك الاساسي مايك اساسي ومايك تاني لعزل ضوضاء اثناء المكالمات او اثناء التصوير. طيب خلصنا من الصوت والصور، عندنا بقى جوه الشاشه هنا البصمه، بصمه فلاج شيب حرفيا. البصمه هنا من نوع التراسونيك، سريعه ورهيبه جدا وبتقارن كمان بموبايلات الفلاج شيب. يعني بصراحه البصمه هنا برضو بصمه احترافيه بدرجه فلاج شيب. نروح بقى لتجربه الاداء والسوفت وير. الجهاز هنا بيطلع من العلبة باندرويد 16 وواجهة الهايبر او اس الاصدار الثالث، والمعالج هنا من المعالجات الرائدة. يعني السوفت وير هنا سلس، هيديك اداء ممتاز في كل حاجة هتعملها على الموبايل. وكمان بيدعم خاصية ال NFC، ومزود كمان من مستشعرات الجيروسكوب والتسارع والبوصلة، وكمان مستشعر التقارب للمكالمات، وكمان بيدعم خاصيات الذكاء الاصطناعي الموجودة في الفئة السعرية دي. يعني بصراحة سوفت وير ممتاز جدا، هيديك تجربة اداء ولا غلطة. نروح بقى للكاميرات، وشايفها انها نقطة تضحية بسيطة في الموبايل ده. الموبايل بالمعالج ده او المعالجات دي فانت متوقع ان هو هيديك تجربة كاميرات او اسطول كاميرات احترافي، لكن الموبايل هنا جاي بكاميرات احتياطية في الفئة السعرية دي. فانت عندك هنا كاميرات خلفية مزدوجة، الاولى وهي الكاميرا الاساسية بتيجي بدقة 50 ميجا بكسل مع فتحة عدسة 1.5 اف، ودي رقم مهول بيدخل كميه اضاءه رهيبه، يعني تقدر تعتمد عليها في التصوير الصبح او بالليل مع المسابق، وكمان بتدعم مثبت البصر اللي هو اس. والكاميرا الثانيه كاميرا الالترا وايد وبتيجي بدقه 8 ميجا بكسل، وبصراحه الكاميرات هنا هتديك تجربه تصوير كويسه بس مش واو او مبهر، لكن هي بصراحه تجربه تصوير ممتازه جدا على فئته السعريه دي، لان احنا بصراحه بنتكلم في موبايل تحت ال 25,000 جنيه. وكمان بيدعم تصوير الفيديوهات اللي هي دقه ال 4K. اما الكاميرا السيلفي فهي بتيجي بدقه 20 ميجا بكسل، وده برضه يعتبر كويس جدا في الاضاءات المناسبه، ولكن بتصور فيديوهات اللي هي دقه الفول اتش دي. يعني بصراحه موبايل بيديك كل حاجه انت محتاجها بسعر انا شايف ان هو خرافي جدا، وصعب ان هو يتكرر في السعريه دي. الموبايل بمواصفات قويه زي كده، يعني سعر نسخه 256 جيجا مع 12 جيجا رام بسعر $315، وسعر نسخة 256 جيجا مع 16 جيجا رام بسعر $360. يعني بصراحة السعر مغري جدا. ولكن عشان أكون صريح معاك وبغطيت معاكم كل حاجة في الموبايل ده، الموبايل هنا فيه عيب واحد لازم تعرفه، بس العيب ده ممكن مع ناس تانية تتقبله عادي جدا، وهو ان الموبايل هنا مش بيجي بضمان محلي، بيجي بنسخة صيني، ومحل انا اشتريت منه وفرهولي وكان عليه ضمان ضد عيوب الصناعة. غير كده بصراحة انت بتدفع $360، يعني اقل من 25,000 جنيه، وبتاخد موبايل جبار حرفيا في كل حاجة. يعني تصميم راقي جدا، شاشة عملاقة، بطارية ضخمة 9000 ملي امبير، ومعالج قوي جدا فلاج شيب بيديك اداء سلس جدا سواء في الاستخدام اليومي او الالعاب، وكمان سوفت وير سلس جدا. يعني بصراحة انا شايف ان هو موبايل محترم جدا، وصعب ان هو يتكرر في الرينج السعر اللي احنا بنتكلم فيه. ولو بتسألني عن رأيي انا هقول لك اشتريه وانت مغمض، لانه بجد موبايل مش هتندم عليه. طب هشتريه منين وايه افضل ستور بيبيعه بسعر محترم؟ سيب كومنت وانا هبعت لك الستور اللي انا اشتريت منه. وفي النهايه بحب اشكر بتوع المستورد ان هم وفروا لي فرصه ان اجرب الجهاز الجامد ده.
فاتمنى انكم تدعموني بعمل لايك الفيديو، ولو انت لسه مش مشترك في القناه انزل اشترك وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد اول باول.